أهلا بكم من جديد. نتابع هذه الحلقة ونصل الآن إلى رأي الخبراء الذين سيعطون آراءهم حول ما استمعوا وشاهدوه خلال سير هذه الحلقة. أبدأ مع دكتور عبد المنعم فؤاد، أستاذ العقيدة والفلسفة في جامعة الأزهر. ما هو تعريف الشرع للموت؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الموت هو حالة انتقال من دنيا إلى الآخرة، يعني عبارة سميها كما تشاء جسر. نعم. يحركك من الدنيا إلى الآخرة، هذا هو الموت، وهو في نفس الوقت بداية حياة جديدة، يعني باب لحياة جديدة. فالإنسان حي في الدنيا ثم ينتقل إلى حياة أخرى، فالإنسان لا يموت. هل تعتبر ما حصل مع زينب تحديدا هو هذا الجسر الذي تكلمت عنه الذي ينقلك من الحياة إلى الآخرة؟ لا، ما قالته الأستاذة زينب ده عبارة عن نوع من الصدمات النفسية التي أدت تحت تأثيرات معينة، جاءت تحت تأثيرات معينة فأوجدت نتيجة هي في شوق إلى هذه النتيجة. أما أنها توفيت ورجعت مرة تانية هذا غير صحيح على الإطلاق، إنما تأثيرات بسبب صدمات نفسية أو بسبب مشاكل معينة زي المشكلة التي هي لماذا فيها. نرفض فكرة أنها ماتت وعادت مجددا إلى الحياة؟ لأن الموت معروف شرعا، شرعا، نعم. شرعا وحتى واقعا. انتهاء الحياة الدنيا والانتقال للحياة الآخرة، ولا يمكن أن يعود مرة أخرى. قال رب ارجعوني، قال كلا، لا يمكن أن يرجع مرة أخرى. في الشرع لا يوجد هناك حديث أو إشارة أو شيء، يعني شيء ما يدل إلى أن هناك منطقة وسطى، يعني هي تكون بين الحياة وبين الموت. يعني دعنا نتكلم عن فكرة البرزخ مثلا. البرزخ هو الانتقال، طريقة نعم. الانتقال نفسها، لكن الذي رأيناه أن هذا العود إن كان في الدنيا يكون تحت تأثير معجزة معينة، وهذه المعجزات لا تكون إلا للأنبياء. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. هذا مع نبي من الأنبياء. سيدنا عيسى عليه السلام كان يحيي الموتى ولكن بإذن الله. طيب. سيدنا موسى عليه السلام، أنا بجيب لك النماذج. يعني هناك أيضا في سورة البقرة حديث عن بقرة بني إسرائيل. نعم. قلنا اضربوه ببعضها. نعم. كذلك يحيي الله الموتى. شوف، يعني الله الموتى، يعني هذه الفكرة موجودة أصلا، موجودة ولكن مع أصناف معينة من البشر. أما العود فالموت هناك قسمان. الشرع، أنا بتكلم بمنطق الشرع، قال الموت قسمان. إيه الموت؟ هناك موت أصغر وهناك موت أكبر. الموت الأصغر هو البروفة اللي بنعملها كل يوم، النوم. الله يتوفى الأنفس حين موتها، لم يقصد الموت الكبرى، إنما يقصد حين منامها. الله يتوفى الأنفس حين موتها فيمسك التي قضى عليها الموت. لما النفس بتروح بقى، الروح بتروح، لما تيجي ترجع إلى الله، انقضى أجلها أم لا؟ انقضى أجلها يمسكها الله، فيمسك التي قضى عليها الموت. أما الآخر اللي نايم لسه وباقي أجل له، يمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. هو اللي بيحصل إيه؟ هو فيه نوعين من الموت. فيه الموت الإكلينيكي وده قابل للرجوع، وفيه موت الدماغ وده غير قابل للرجوع. الموت الإكلينيكي بمعنى إيه؟ إنه يتوقف القلب ويتوقف التنفس، أو تهبط الدورة الدموية لدرجة خطيرة فيتوقف القلب والتنفس. ده ممكن يقعد عدة ثواني أو عدة دقائق، والدماغ يكون لسه شغال. نعمل رسم مخ فنلاقي الدماغ شغال. لو إنه الموت الإكلينيكي ده طول أكتر من كده يتوقف الدماغ ويبقى الموت نهائي. عشان كده في نقل الأعضاء كانوا يعملوا إيه؟ يقولوا ما ينفعش ننقل عضو من حد بالموت الإكلينيكي، لازم يبقى موت الدماغ، لأن دي العلامة المؤكدة للموت. إذن الموت حاجة واحدة، الموت النهائي حاجة واحدة، هو موت الدماغ. الشرع لا يعترف بهذا. الشرع يعترف بأن الموت هو موت كل أعضاء الجسم،
يعني القلب والدماغ واي عضو في لا الجسم. ثم في الثلاث حالات نعم. كان في حاله من الوصول لحاله الموت الاكلينيكي نتيجه للحادث او نتيجه للتسمم، لكن ما كانش حصل موت دماغ. فمن هنا الفتره دي هي دي الفتره الوسطى او المنطقه الوسطى او الانطره نعم. اللي بيتشاف فيها هذه الخبرات، لانه اتعمل الاف الابحاث والدراسات على ما يسموها نير ديث اكسبيرينس، ما هياش العائد من الموت، هو ما ماتش لكنه وقارب الموت. خبره الاقتراب من الموت. نعم. بالظبط كده الاسم طيب، الصحيح حضرتك ليه. خضعت لتجربة مماثلة، يعني حضرتك تعرضت إلى حادث سيارة، وخلال انقلاب السيارة فيكم اللي كانت حادثة كتير كبيرة، مرقت تقريبا بنفس المرحلة أو شبيهة. يا ريت بتخبرنا شو صار هو معك. يعني انا كنت رايح اعطي محاضره، فقاعد في الكرسي الخلفي لسيارتي والسواق سايق السياره، فبحضر المحاضره، ففجاه ببص لقيت انه في حاله اصطدامات كده في السياره، والاضاءه بقت اضاءه خافته كده زي الاضاءه اللي هي بعد صلاه الفجر. انما مش حاسس بخوف ولا بألم ولا بأي حاجه خالص، وحاسس كأني بأشاهد هذا المشهد، وانه مش انا مش فيه، يعني كأن انت مشاهد بتفرج ولست عليه معني. يعني. بالظبط كده. الاحساس بالزمن مفيش، معرفش الوقت مر قد ايه، الاحساس بالخوف او الالم مفيش، احساس الانفصال اللي ذكر في حاجات كده، ده فعلا ده حسيته، انه انا كاني منفصل واشاهد من نقطه اخرى خارج اطار شفت نفسك؟ الجسد. لا مش حاسس بنفسي ولا حاسس بحاجه نفسك؟ خالص. لا شفت جسدك؟ لا ما شفتش ده. بعدين لما بدات اخرج من شباك السياره، احساس بقى انه رؤيه الحياه، كاني ارى الحياه لاول مره، كاني ارى السماء لاول مره والشمس لاول مره والبحر كان على طيب كيف تفسر هذا؟ معروف انه المخ والجهاز العصبي لما بيتعرض لضغط شديد بيحصل نوع من الانفصال او الفصل، انه بيفرز مواد في المخ لما يتعرض المخ لضغط شديد او لصدمه شديده، مواد اسمها الافيونات الداخليه. الافيونات الداخليه دي تمنع تماما الحدوث بالالم، وتعطي احساس كده بالسلام الداخلي وبالهدوء وبالراحه اللي كتير من الناس اللي تعرضوا لخبرات الاقتراب من الموت بيوصفوها. بس كيف بينفصلوا عن نفسهم؟ يعني كيف بيصير تقدر تشوف نفسك، تشوف حالك؟ دي بقى ايه، فسروها، قالوا ايه؟ قالوا انه المخ، الفص الصدغي من المخ والفص الجداري دي بتستقبل حاجات ودي بتستقبل حاجات. المفروض في الاحوال العاديه لما المخ بيبقى في حالته العاديه الاثنين بيتواصلوا، فنبقى حاسين بالايه، بالتوحد النفس مع الجسد. لما بيحصل ضغط شديد على المخ نتيجه تسمم او نتيجه حادث او نتيجه اصابه او اي حاجه من دي، الوصلات اللي ما بين الفصين دول بتضعف او يعني تنقطع، فيبقى الاحساس بالانفصال وخبره الانفصال، انفصال النفس عن الجسد، دي خبره عالميه. يعني كل اللي مروا بخبره الاقتراب من الموت قالوا في 5 حاجات بيحصلوا في غالبيه الناس اللي بيحسوا بالحكايه دي. الاحساس بالسلام الداخلي، ودي قلنا من الاندورفين او الافيونات الداخليه. الاحساس بالنفق المظلم، رؤيه الضوء من بعيد في نهايه النفق، ثم الدخول في دائره الضوء، وانعدام الاحساس بالالم. ال5 حاجات دول لقوهم دول اكتر حاجات مشتركه في غالبيه الحالات اللي سببهم زي ما قلنا لحضرتك كده، انه حكايه الضوء بقى فسروها ازاي. الفص القفوي ده اللي فيه مراكز الابصار، ده في تعرض المخ لاي اذى شديد كده، الفص القفوي ده تنبه الخلايا بتاعته فتعطي هذا الضوء الاحساس بالضوء. والفص الصدغي يجي فيه الذكريات والفلاش باك، فالاحداث بقى اللي بنشوفها ونستعرض حياتنا ونشوف حاجات ونقابل ناس والحاجات دي كلها من الفص الصدغي، لان ده مركز الذكريات. دكتور نبيل، هل تعتبر ما شاهدناه او ما سمعناه هو بالفعل موت والعوده من الموت؟
لا بص انا مش مقتنع ان الواحد يموت ويرجع، مم. بس اقدر اقول لك ان مفيش تعارض ما بين حته لكل اجل كتاب وما بين الحاله دي، لان لو كان ده الاجل ما كانش حد رجع خلاص، فهو ده مش الاجل، لكن في تجربه نوع من الانطلاق الذهني حصل في المرحله دي. ففي الحاله دي الاحتقان المخي انا ما اقدرش، او ما فيش اي عالم يقدر يقول لك ساعه ما المخ هيوصل لحاله الاحتقان دي ايه اللي هيحصل بالظبط، لان هو هنا المخ بقى في لخبطه، يعني انت ما بتشوفش من عينيك، انت بتشوف بمخك بالذاكره المخزونه جوه مخك يعني. ودليل ان في ناس عندهم حاله اسمها النيرفانا، اللي هم الناس اللي بتوع التبت والناس اللي بيلعبوا يوجا القدام وكده، النيرفانا دي بتخش في نفس الحاله اللي هي ان انا بشوف برضو نفسي بس نفق. النيرفانا بتخلص بانتحار جماعي. ده لو انحرفوا فيها بقى. ما حدش من حضراتكم اقتنع بالحالات الثلاثه انه في حدا، انه في حاجه اسمها موت او عائدون من الموت؟ لا عائدون من الموت لا، بس الوصول الى حافه نعم. الموت انا ممكن اقتنع ان وصلوا لحافه الموت ورجعوا تاني. يعني مدام أنا زينب، هل لديك اي سؤال مثلا او ملاحظه على اللي سمعتيه؟ أنا عايزة أسأل سؤال اللي هو أنا عرفت منين لبس ابني في الزمالك وجوزي رحمة الله عليه لابس اللبس اللي أنا شفته زي ما حضرتك بتقول يا دكتور في الذاكرة اللي أنا بشوف بقى مش بعينيا، أنا شفت، أنا ما شفتهمش، أنا أيوة بعيد عن البيت بس يومين. في حالة طرح جسدي حصلت. طرح الجسد ده ميزته ان هو لا زماني ولا مكاني، بمعنى ان هو مجرد ما حصل حالة طرح جسدي بقت الجزء المطروح من الجسم ده وهو متصل بالعقل برضه يستطيع ان يسبح في اي زمان واي مكان. يعني فممكن يشوف السبع ممكن يشوف هو خلاص بقى حاجة، يعني ما بقاش في حدود زمنية مكانية خلاص. فالعقل هنا موجود زي ما بنشوف في التليباسي في حاجه اسمها السايكوكاينيز اللي هو تحريك الحاجات عن بعد وكده، ان بيحصل حاله من السيطره العقليه على الجسد. فده لو حطينا مع الحته اللي بيقولوها الناس المعالجين الروحانيين اللي هي الطرح الجسدي ده، فنلاقي الطرح الجسدي ده الجسم ممكن يروح في اي حته ويشوف في اي حته يعيش في اي مكان، حتى لو في ابنك في امريكا كنت هتشوفيه. يعني هنا مفيش حدود للزمان والمكان. يعني فعلا اللي حضرتك عم تقوله دلوقتي انك عم بتاكد انه فعلا هي راحت شافت ابنها وشافت جوزها وشافت ووصلت لحافه، يعني بقول لحضرتك ممكن توصل لحافه الموت لكن ما توصلش للموت. طبعا. عشان كده ما فيش حد بيغوص جوه النور. في اي سؤال؟ لو يوصل لاول النور ويرجع. خالص. هو في تعقيب بس صغير، ان طبعا الاساتذه كلهم اساتذه علم، فانا بقول وما اوتيتم من العلم الا قليل طبعا. وان الله على كل شيء قدير. نعم. متضامن مع استاذ حسن. مش مع مدام زينب؟ لا مدام زينب اكيد الكلام اللي هي بتقوله مظبوط، بس بعد كلام ربنا مش هنقول كلام. دكتور محمد المهدي، استاذ الطب النفسي في جامعه الازهر، الاستاذ الدكتور عبد المنعم فؤاد استاذ العقيده والفلسفه في جامعه الازهر، دكتور نبيل فاروق الكاتب الصحفي، السيده الفنانه الصديقه زينب وهبي، السيد حسن خليفه والسيد وائل احمد، جمهورنا الكريم وحضورنا ومشاهدينا الكرام، شكرا لحسن متابعتكم لهذه الحلقه. قصه جديده حصلت قبل كده سنتعرف عليها في الحلقة المقبلة بإذنه تعالى. تصبحون على خير وإلى اللقاء.